السلام عليكم ومرحبا بكم. الفيديو ديالنا اليوم على دفعه دوجنبر من الدعم الاجتماعي المباشر. كاين بزاف ديال الناس توصلوا بها، كاين اللي ما توصلش بها، كاين امور طرات جديده في هذه الدفعه هذه، كاين شي شروط داروها جديده، ولهذا خصك تتبع معنا الفيديو حتى النهايه، لان كاين بزاف ديال الناس استافدوا وكاين اللي وصلت لهم الفلوس ما قدروش يسحبوها لان كاين واحد الشرط تماك داروه جديد، ولهذا خصك تتبع معنا الفيديو حتى النهايه. مرحبا بك. الحمد لله على الامطار اللي طاحت، والمنتخب رغم تعادل مازال عندنا امل ان شاء الله، ولهذا بقى معنا الفيديو حتى النهايه. غادي نهضروا على دفعه دوجنبر 2025. رسميا راه دازت المنصه، ولكن كاين واحد الاشكال بسيط، هو راه ما يمكنلكش تجبدها وما بانتش عند كل شيء، لان احد من اول واحدين كدوز عندهم دائما الدعم، دائما هما الاولين كيستافدوا من الدعم. شكون هما هذا دائما اللي كيستافدوا من الدعم؟ هما الاولين كتبان عندهم، ولكن ما يمكنلهمش يجيبوا فلوس. بقى معنا حتى النهايه باش تعرف. الناس اللي عندهم مشكل في الحساب ديالهم، واللي عندهم كريدي في امو الشامل مازال كيسالوها خصهم يخلصوا، ولا العملاء الغير الاجراء، هادو هما الاولين دائما كيبان عندهم الدعم، هما الاولين في المنصه. ولكن الاشكال ما يمكنلهمش يجبدوا فلوسهم، الحساب ديالهم كيبقى معلق كما كتشوف في الصوره، ها الفلوس دايزه ولكن معلقه. بقى معنا باش تعرف السبب الرئيسي علاش. اذا كنتي من هذه الفئه اللي تكورنا، غادي توجه للموقع ASD.ma، غادي توجه مباشره، غتدخل معرف الرقم ديالك، غيجيك واحد الكود في التليفون غتدخلو، غتوجه للجهه ديال الدفعات، غتلقى الدفعه ديالك ولكن معلقه. اذا كنتي من هذه الفئات هذا اللي درنا عليهم، ركز معايا. علاش؟ لانك ما خلصتيش التغطيه الصحيه ديالك. نهار غادي تخلص التغطيه الصحيه ديالك وتحل المشاكل ديال الحساب ديالك، غادي تختفي لك دفعه لواحد الايامات معدوده، من تما غادي ترجع لك اسيدي، تقول لك اسيدي راه دزت لك الدفعه للحساب ديالك. وبهذا غتكون استفدتي بالنسبه للناس اللي عندهم على الدفعات المعلقه. هذا هو السبب الرئيسي الاول. ياك مازال السبب الرئيسي الثاني علاش؟ بالنسبه للناس اللي ما عندهم حتى مشكل في الدعم ديالهم، عندهم مؤشر اقل من 9.32، مخلص الواجبات ديالهم وكيستافدوا من امو التضامن الاجتماعي نهار ولا يومين مورا ملي كيبينوا الناس اللي عندهم مشاكل، يعني كيدير لهم تعليق في الدعم يومين كيبينوا لهم، يعني غالبا نهار الاثنين كلشي غادي يبان له. غتوجه المنصه ديالك الدعم الاجتماعي المباشر، غتلقى الدعم ديالك كاين، لان السبت والحد انت كتعرف الادارات العموميه ما كيخدموش، الدوله ما كتخدمش، يعني حتى البنكات ما كيخدموش، يعني نهار الاثنين اكدين غادي يخدموا. دائما ملي كيعلقوا الناس اللي عندهم مشاكل باش يحلوا المشاكل ديالهم، كيدوزوا يومين بالضبط ولا 3 ايام لقوا. اذا ما جيتش بالسبت والحد يومين كاينوا لك الدعم في المنصه ديالك، ولهذا غالبا نهار الاثنين غادي كلشي يستافد ان شاء الله. دفعه دوجنبر عرفت واحد الزياده بالنسبه للناس اللي عندهم اولاد، غادي يستافدوا من واحد الزياده على الاولاد ديالهم. بالنسبه للناس اللي ما عندهم حتى مشكل، عندهم المؤشر 9.24، يعني المؤشر ديالهم معاوض، كيستافدوا بخلص الواجبات ديالهم ديال امو، مخلصين كلشي، هادوم غادي يستافدوا من واحد الزياده على الاولاد ديالهم. ولهذا كنذكركم خصكم تخلصوا الواجبات ديالك، يعني ما يكسلوك حتى حاجه، الدفعات ديالك معاوضين، يعني غادي تستافد من واحد الزياده بسيطه. بالنسبه للناس اللي ما غاديش يستافدوا من الدعم، هما الناس اللي عندهم وليدات كيقراو في الجامعه، كيستافدوا من واحد المنحه جامعيه، راه ما غاديش يستافدوا، غادي توقف لهم الدعم نهائيا حتى يساليو المده ديال الدراسه ديالهم ويتحيد لهم المنحه الجامعيه. الله يمكن لهم يدفعوا ويستافدوا من الدعم. ناكد لكم بان الناس اللي عندهم منحه جامعيه وليداتهم كيقراو راه ما غاديش يستافدوا، حتى الناس اللي يرجعوا يقراو، يعني الناس اللي عندهم وليداتهم كيقراو في لافاك راه ما غاديش يستافدوا. حتى الناس ديال التكوين المهني، يعني عندك منحه جامعيه في التكوين المهني ولا في شي حاجه، راه ما غاديش تستافد من الدعم، غادي توقف لك الدعم واحد المده، واحد السنين ولا 4 سنين على حسب المده اللي غادي تدوز في لافاك. يعني منحه كتقبضها يا اما 3 سنين، تخرجت على 3 سنين كتقبض على 3 سنين، تخرجت على 4 سنين كتقبض على 3 سنين ونص، يعني زياده واحد النص. ولهذا منحه غادي تقبضها، تيساليو وليداتك القرايه، الله غادي تشد الدعم ديالك. كلا تشد الدعم ديالك غادي تشد الدعم ديالك كما كتشدو دائما، ماشي غادي يجمعوا لك ولا شي حاجه، لا غادي تشد الدعم ديالك كما كنت تشدو دائما. بالنسبه لصحاب لاسينيسيس، كتكون خدام والباترون ديالك من ديكلاري شي بيك ولا الشركه، مجرد يديكلاري بيك راه ما غاديش تبقى تشد الدعم، كيتوقف لك الدعم نهائيا. حتى الا بغيتي تشد الدعم حتى دوز 12 شهر مورا اخر ديكلاراسيون، يعني عام تدوز، الله يمكن لك تشد الدعم. ان قانون ديال سينيسيس ملي كدوز مثلا خرجتي من الخدمه جرى عليك الشركه ولا الباترون، تدوز 6 شهور كتستافد من لاسينيسيس، كتخلص من لاسينيسيس من النقاط اللي جمعتي، و6 شهور ما كتخلصش، يعني حديتي عام يمكن لك تدفع عن الدعم، غتشد الدعم ديالك عادي، لان لاسينيسيس تدوز داك 6 شهور كتخلص بواحد النسبه مئويه، مثلا ديال 2500 درهم كتشدها في كل شهر، دوز داك نهار 28 في الشهر تدوز لك. ولكن ملي تيدوز عام
يمكن لك الا ما كنتش خدام ومديك دار شي بك الشركه ديالك اللي خدم فيها ولا شي حاجه، يمكن لك تدفع لنا الدعم ديالك عادي وغيرجع لك الدعم ديالك عادي. بالنسبه للناس اللي توفى لهم الاسر ديالهم شي واحد من الاسره ديالهم، يعني توفى لك باك ولا امك ولا شي حاجه، توفاكم الاب ديالكم هو اللي كان عليكم مستافد. يعني كديروا تشطب عليه، كتشطبوا عليه ديسي، كنمشيو كديكلاراو من جديد وصافي كتبقى تستافد الام ديالكم وانتوما. هذه هي بالنسبه للناس اللي توفى لهم الاب ديالهم، توفى لهم الاب ديالهم وصحاب لا سي ان اس اس. هذا من الطريقه باش يستافدوا.